لي ازاي اخلي قلبي مؤمن على طول وما تجيليش وساوس او افكار عبثية. ربنا في القرآن بيقول ان الذين اتقوا اذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فاذا هم مبصرون. الآية دي بتثبت ان مهما كان الانسان عالي المقام وموصول بربنا هتترمي عليه افكار من الشيطان. وكان المشايخ بيقولوا ان الانسان قلبه وصدره عامل زي الفيلا اللي بجنينة، البيت بحديقة. حديقة البيت هي الصدر، اما البيت نفسه هو القلب. الشيطان يوسوس في صدور الناس. الشيطان زي الانسان اللي مش نظيف اللي بيرمي قمامة عندك في جنينة القصر بتاعك، جنينة البيت. لكن قلبك هو البيت اللي انت تملك بابه تفتحه وتدخل القمامة دي، ولا تمد ايدك في الجنينة ترمي القمامة تاني بره. وبالتالي مفيش حاجة اسمها ما يجيليش وساوس، لا، هو لازم يجيلك وساوس، الذي يوسوس في صدور الناس. ولكن احنا بنتعلم من ربنا سبحانه وتعالى في القرآن ومن سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام في السنة ان هذه الوساوس توصلنا لربنا مش تبعدنا عن ربنا. تبقى الوساوس دي عاملة الوزن زي الوزن التقيل اللي في صالة الحديد اللي في الجيم، اللي بيشدك لتحت وانت بعضلاتك بتشده لفوق، فعضلاتك تنمو لانك انت بتقاوم الوزن التقيل ده. وبالتالي الشيطان يوسوس لك بعدم غض البصر فانت تذكر ربنا وتمسك سبحتك، فيبقى وسوسة عدم غض البصر كانت سبب في الذكر. الشيطان يوسوس لك بالغضب والانتقام فتقوم انت رايح متوضي ومصلي ركعتين زي ما النبي وصاك عليه الصلاة والسلام. الشيطان يقول لك اقعد سكرول لغاية الساعة 4 الصبح، تقوم انت جاي عند وقت معين كده وسايب تليفونك وقايل اذكار النوم علشان تنام وتلحق تصحى تصلي الفجر. كأن هذه الوساوس، إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف، لو الشيطان قاعد يلف حوالي كده، إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون، يبصر حاله. وبالتالي احنا محتاجين نبقى دايما في مدخلات علشان لما تجيلي الوساوس ابقى مستعد ليها. مش هتجيلي، هي هتجيلي ابقى مستعد ليها. ذكر وشهود وعلم وصحبة، ذكر شهود علم صحبة. ذكر لله، تسيبش سبحتك. وبسألك النهاردة دلوقتي الساعة 9 بالليل خلصت قد ايه من وردك لا اله الا الله والصلاة على النبي والاستغفار؟ ولو كنت ما خلصتش اذكار المساء قول منها الجزء اللي لسه ما خلصش عشان تبقى قلتها واحنا لسه في المساء. فالذكر والعلم، يوميا بتسمع معلومات عن ربنا وعن سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام وعن نفسك وعن دينك، علشان دايما يبقى زي الأكل اللي بيديك طاقة، العلم بيديك رؤية في سكتك لربنا سبحانه وتعالى. عندنا سلسلة الطريق فيها علم شرعي، عندنا برنامج نور شرحنا فيه سيرة النبي عليه الصلاة والسلام، عندنا برنامج فكر فيه خواطر صغيرة 5 دقايق كنوز في معلومات في علوم مختلفة. ومشايخنا بقى وعلمائنا، انتوا بقى اضرب بمشايخنا قد ايه ليهم تراث على السوشيال ميديا. تقدر تبقى عندك مكتبة واعمل زي ما انا عامل، ان انا عامل جروب بيني وبين نفسي. الجروب اللي بيني وبين نفسي ده كل ما بلاقي مادة علمية حلوة، بودكاست حلو، سلسلة حلوة، اقوم باعت اللينك لنفسي على التليفون وخلاص بقى عندي مكتبة. وانا في الجيم وانا بتمشى وانا في عربيتي في مشاويري بخلص المكتبة دي. فدايما باستمرار يبقى فيه مدخلات، يبقى ذكر وعلم وشهود، ان قلبك يشهد ربنا بيعاملك بصفاته ازاي. فتبقى من اول ما تصحى لغاية ما تنام تعبد الله كأنك تراه. حتى وانت داخل تنام انت بتقول باسمك ربي وضعت جنبي، فانت شايف ربنا بقلبك قبل ما تنام. هو اللي بيوفقك لانك تريح بدنك كده شوية وبسكينة النوم ده. فانت تصحى على الذكر وتقوم على الذكر وتنام على الذكر حتى تشهد ربك في كل شيء. رقم 4 صحبة. يا جماعة الصحاب الحلوين هم الملائكة اللي بيحموك من الشياطين، والصحاب الوحشين أضر عليك من الشياطين. لأن الذي يوسوس في صدور الناس منهم جنة ومنهم ناس، ووسوسة الناس في صدور الناس أقوى بكتير من وسوسة الجن في صدور الناس بكتير، لأنك أنت ده أنت بتتأثر بيه أكتر. فذكر وشهود وعلم وصحبة يخليك يعني قريب لربنا، فلما تيجي الوساوس إن شاء الله ما تبعدكش عن ربنا.